السلام عليكم. في هاد la part الاولى غنشارك معكم الخبز ديال البرجر، تسناو معايا ال part الثانية. درت هنايا زلافه ديال ال force، جوج معالق كبار ديال الخميره، شوية ديال السكر، شوية الملحة، معلقه ديال الحليب، ربع كاس ديال الزيت، بيضة، وجمعت هاد العجين ديالي بالماء دافي. من بعد ما خمرات ليا شديت العجين ديالي، دلكتو واحد شوية باش يتجانس، ومن بعد بديت كنقطع بحال هكا الكويرات ديالي على هاد الشكل. بامكانكم تستخدموا الميزان، انا درت الميزان، حسبت هنايا 80 غرام في كل كره. من بعد دلكتهم واحد شوية، ما دلكوهاش بزاف، وخليتهم كيخمروا واحد شوية. من بعد ما تنفخوا لي على هذا الشكل، درت صفار ديال البيض فوق منهم، شوية ديال الجنجلان وشوية ديال الخشخاش، كيعطي واحد الجمالية حتى هو. بامكانكم تستخدموا غير الجنجلان او الخشخاش اذا كان متوفر عندكم. من بعد غادي ندخلوا الفران، غنشعل ليه لتحت يتنفخ شوية ونشعل ليه من الفوق باش يتحمر. تسناو معايا ال partie الثانية باش نشارك معكم الدجاج ديالي كيفاش درتو، وبالصحه والراحة.